شباب اليوم نسوي برجر مرتبة صراحة. يعني بعرف اني بحب بقية الطبخ تبع مرتي، بس انا بحب البرجر كتير. تمسك البرجر اللي فرزناها بعد ما عملنا البرجرات هون بهذا الفيديو. بلش الجريل تبعك، بتحب تحط فحم لسه احلى واحلى. بتنزلهم هم مفرزين، ما بتفرق، زدتهم عليها نار حامية اولتها، بعدين بتوطيها طوالي. وطبعا بتخليها عليه قد ما بدك. في ناس بيحبوها معمولة كتير، مطبوخة كتير، محروقة كتير. احنا بنحب نص نص، نص العيلة بيحبوها محروقة كتير ونص البقية عادي. في ناس بحب عليه يحط عليها شوية جبنة، تتركها 30 ثانية وتطلعهم. شوف محلاها، اشي بلاوي. بتحط مايونيز تبع الافوكادو اويل والكاتشب بدون سكر مشان يكون صحي اكتر. طبعا هي الخبز اللي عملناها برضو بهذا الفيديو، طلع ما احلاها السكينة. هي السكينة قبل ما مرتي حاولت تزبطها ولعنت افطاسها. تمسك المايونيز والكاتشب والمسترد وتحطها مع اللحمة، شوية بصل وافوكادو وطماطم وشوية خس وصحتين يا شباب. اخ مسكوها.